السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس في أوروبا كي تستفتح الصباح نوض يغسل وجهو مليح، يفطر مليح، ويروح يخدم، فهمتني، يروح يفتح الحانوت بالضحكة باحترام، ويدخل يحكم الحانوت ويريح مع التليفون كاش ما جاب ربي. يبداو الناس تولي 5 6، يبداو الناس يجيو يدخلو عندو يشريو، يبداو يشوفو، يبداو يقيسو، يلبسو، يعدلو رواحهم، يسلكو ويروحو لحانوت خلاف. هادي في l'Europe يزيدو يشوفو، يزيدو يدخلو يقيسو. وحنا في l'Algérie، بلاد الميزيرية، بلاد dégoûtage، بلاد dégoûtage وال chômage والميزيرية، وقليل فيها ال navigage. ينوض الصباح لا سلام لا كلام، طلع ال rideau هداك يخبطو الفوق، يدخل ما يستفتحش خلاص، ما يقولش بسم الله توكلنا على الله، وما يقولش بسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا، ما يقولش خلاص بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. تلقاه ينوض بدا يخبط ال rideau هداك مع الزعاف، يروح يفطر بحبة كرواسون مع كاس حليب، يزيد يدخل يشوف يخربش بالتليفون، يكونيكتي، يحكي مع مدامتو ويستنى البلاصة يدخلو ويستنى ويدخلو عندو الناس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واش خصك خويا؟ كاش ما نعطيوك؟ راني قداه هداك التريكو؟ هداك دار 550. وقداه دار هداك التريكو؟ دار 670. والاخر كي قداه دار؟ دار 2,800,000. قاعد يقولك ما تشريش، قاعد يقولك dégage، قاعد يقولك دي بعضاك، قاعد يقولك ما شاتيكش تشري. بعد واش يدير ال client هذاك؟ يقول له يا صح اخويا روح، الله لا يردك، شغل قلت لك انا روح شري. قال واحد وهنا وزيدو نتوما داخلين تعنقروا عليه. حتى حلاوة اللسان والألفاظ ما عندوش. تلقاه تدخل طفلة، اختي واش خصك؟ قداه هذيك؟ 500، واخرى 600، وهذيك 700. خويا يا منعش روحي يا اختي، واش راح نقولك؟ نبكي عليك، نبكي على صواردك. بعد يبقى الحانوت فارغ، واحد ما يدخل عنده، واحد ما يروح يشوف من عنده، واحد ما يشري من عنده. بعد يولي يقول لك والله ما نجحت في الحانوت وضربوني بعين والناس تشفى فيا ويعيني العرب. يا ولدي الألفاظ ما عندكمش، نتوما الشعب الجزائري ما عندكمش الألفاظ، لازم تحسنوا الألفاظ تاعكم. علاه في l'Europe الناس تعرف تهضر، الناس تعرف تجبد تقيس، ماشي يجبد لك يقيس بهذاك كيف يسميوه، يجبد لك يطلع يجبدو بالكرسي هذاك، تلقى عنده هذاك تاع الحوانت spécial، يلوح يدو شغل هكا بهذاك العود تاع الحوانت، يجبد لك يعطيك تقيس باحترام، يقول لك هاو هاي chambre قيس، الناس تضحك normal، انتيك تسلك في la caisse لهيه، وكاين اللي حاكم la caisse كاين تسلك يزيد يروح فرحان. حنا في البلاد تدخل تشري من عندو بصوارتك ويبخلك فيه، تدخل تشري من عندو بصوارتك ويبخلك فيه، شغل اللي يبيعهولك من فوق قلبو، وزيد يضربك بواحد 500 ولا 600. تريكو ما يسواش، فيه الريحة غامل تاع الشيفون، 500 ولا 600. ويلاه هذا جاي من la France، made in طاليان، راهو tricot chinois، made in China قديم، جاي من الخارج، شبعو فيه لبيس شنو، بعد وصل عند العرب المقبلين ولاو يشريو فيه ب 600. 600 و700، لأنه الشعب مسكين ما لقاش واش يلبس. ثم تزيدو تكاو على رقبتو وتبيعولو ب700 ولا ب800. وإلا طحت في واحد مسكين جاي من الدوار ما يعرفش، مسكين الله غالب عليه، راك تبيعهولو حتى ب2 ملايين. نتوما شعب بلا عقل، متخافوش ربي. بصح في l'Europe سيادكم سيادكم معيشين فيكم، فهمتوني؟ سيادكم معيشين فيكم ويبعثولكم في الرابوج يلبسوكم مخير.